تكمل هاد الفرحة مع عائلته وودي ويا ودي ونرجاك يا العالي العلا وعلى سيدنا محمد نسلي كل شي بالصلاة وأقول له واللي قال شي هضرة تكون مرقلة والله يحفظ لي وجيران ربع من سنين هادي الشلة وعلى ابني فراس نقع ما نتخلى وأقول لي العاشورية وهادو هما ولاد الداودية البلا وما يرضاوش من المادلة وياك القلب من سنين هادي الشلة وي القلب وأقول له من سنين هادي الشلة والبلاصة ديال الخير راها داخلة وتهلاو لي فولاد الداودية وعبد السلام ورشيد ما يرضاش بالمادلة واضمنهم يا العالي العلا والله يرحم الوالد ديالكم في المقبرة اللي كان كايتهلا وتهلا في المويمة والناصيرية ما ترضاش بالمادلة وكبرتكم كاملين رجالة واللي حضر كايتهلا وياكم جد جنانها ودار الغلا وكل خطرة كاتبين سلام الكرمة الزينة بجدور معصلة رشيد والخيات عليكم ما نتلا وجيتو يا المنورين الحفلة وجيتو من جهة ديال القبلة ومرحبا بالجالية واللي وصلت من اسبانيا سيادي شلة منهم يا العالي العلا وتعالى ولاد من عولاد عمكم كاع ما نتلا والله يحفظ لي ولاد بن داود وجا من وجدة معمرين الحفلة وعلى رشيد كاع ما نتلا واضمنهم يا العالي العلا والرجل اعطاها والله مضبلا واقول لي يا عبد السلام وانت ورشيد لا ترضوش بالمادلة وفي الليلات هاد الحفلة ونبقى كنساي نصيب العملة في الوالدة خصني تهلا والوالد رحمه يا العالي العلا وفين هو الحبيب سيدي عبد السلام هو وخياته حضروا شلا واضمنهم يا العالي العلا ونبغي الكاس والبطولة نبقى كنساي نصيب العملة وعلى وجه رشيد وعبد السلام ما نتلا وباش ما نضيعوا لهم شي هاد الحفلة والمغرب ضد اسبانيا وحنا لا مالنا